أنا لست 552 اللي كان عايش في غوانتنامو، أنا اليوم فايز محمد الكندري. راح أقول لكم الحقيقة اللي أنا عشتها في غوانتنامو خلال 14 سنة. كانت الابتسامة مني التي كنت أجعلها كالعادة درع. أنا القارورة قاعد أقول شنو معنى قارورة بالكويتي. الحين تذكرت إنه بطل. كنت مسوي دورات مع أبو عبد الله يذكره بالخير، نتعلم الكويتي على أساس لا نرجع ونكون رايحين لهجتنا سلطة من جميع الدول. طبعا ترى على طاري الرؤى، ترى مرة كانوا يحققون معي فقلت لهم رؤية وصارت بعد كم يوم، خصصوا لي محققين يحققون معي على الرؤى. حلوة. قلت لهم لا خلاص ما راح اتكلم بهذا الموضوع. جابوا لي ناس طاقم من جد صحيح. اول شيء كانوا يظنون انها خرافات، بعدين لما صارت تتحقق دائما كل ما اقول بيصير كذي بيصير كذي تحققت، جابوا لي ناس قلت لهم خلاص وقف بطلنا خلاص. من الأمور التي جعلت الإدارة الأمريكية تصدم وتتفاجأ أنها عندما جمعت هذا الكم في غوانتنامو وهو قريب من 700 شخص إلى 800 شخص، وجدوا أنهم ينتمون إلى أكثر من 50 جنسية. فكانت صدمة كبيرة للولايات المتحدة الأمريكية. من هو الذي جمع كل هؤلاء في هذا المكان؟ وما هو الشيء الذي وحد هؤلاء جميعا؟ كانت صدمة كبيرة بالنسبة للولايات المتحدة الأمريكية. كانت العلاقة بين هؤلاء على اختلاف جنسياتهم علاقة الأخ بأخيه. حقيقة يعني الشهادة لله، يعني كنت أرى بعيني عندما يعاقب أسير من إحدى الجنسيات، فكان الأسرى طبعا العقوبة هناك كانت تأخذ أشكال كثيرة، من ضمنها دخول الشغب، من ضمنها سحب الأغراض اللي عندك كلها وتبقى على الحديد، تنام على الحديد لمدة أحيانا تصل إلى شهر، تنام على حديد وما عندك أي شيء، ولا لما تدخل الله يعزكم الخلاء ما عندك شيء تغسل. معاناة شديدة جدا. فكان بعض الأسرى ماذا يفعل؟ يسوي مشاكل مع الجنود ويرمي بأغراضه تضامنا ومواساة لهذا الأخ المعاقب. كان هذا الأمر يثير استغراب الجنود. لماذا تفعل هذا؟ هذا هو المعاقب، لماذا أنت ترمي بأغراضك خارج؟ يقول هذا أخي وأنا ما أتركه. وكانت من الأشياء الغريبة في غوانتنامو، وكانت سبب في إسلام بعض الجنود، هو شدة المحبة والأخوة بين الأسرى، ومعظمهم لا يعرف الآخر من قبل. طبيعة البشر أحيانا يأتيهم الشيطان ويكون في هناك أحيانا نزاعات قد تظهر، وخاصة في بعض المواقف الصعبة. فمرة من المرات حدث هناك خلاف بين أخ سعودي وأخ آخر يمني. هذا الأخ في زنزانة والأخ اليمني في زنزانة بعيدة عنه، حدث خلاف فارتفعت الأصوات، فرأينا الجندي يفرح. فماذا فعل الجندي؟ أخذ اليمني وجاء به بالقرب من السعودي، زنزانة الأخ السعودي. كانت الحركة غريبة جدا من الجندي. فأول ما أدخل الأخ في الزنزانة وأغلقها كانت المفاجأة أن الأخ اليمني والسعودي بدأ بالبكاء. أن معقول نختلف بهذه الطريقة وترتفع أصواتنا حتى أصبح العدو الذي يعذبنا يفرح ويتلذذ برؤية هذا الخلاف؟ فبدأ يبكيان أمام الأخوة. كان منظر مؤثر جدا. هذا المشهد، مشهد الجندي المجرم وهو يفرح بالخلاف، رأيناه.
هذا المشهد متكرر للأمة اليوم، لكنها لا ترى هذا الجندي بعينها، وأنا أقسم بالله أنهم الآن يضحكون ملء أفواههم، لكنهم يضحكون في الخفاء، والأمة لا ترى ذلك. يعني حتى عندما خرجت من غوانتنامو في اللحظات الأخيرة، يعني كان الوداع مؤلم. يعني عشت مع هؤلاء 14 سنة، فمن الصعب هذا الفراق، وإن كان هذا مطلب للكل، لكن الفراق أيضا مؤلم. فكنت أشوف الدموع في أعينهم وهم يودعوني. الولايات المتحدة الأمريكية كانت تتعامل مع الجميع على اختلاف أهدافهم معاملة واحدة، لم تفرق بينهم البتة. كانت تعتقد الولايات المتحدة الأمريكية أن هؤلاء كلهم نسيج متكامل، كما الجيش الأمريكي، في هناك المقاتل، في هناك المعلم، في هناك الطبيب، في هناك المهندس، في هناك الفني، في هناك الشابلن اللي يعلم الناس أمور دينهم. فبالنسبة للولايات المتحدة الأمريكية أنت مجرد جزء من نسيج متكامل، شئت أم أبيت. فأنا كنت أتعامل مع الولايات المتحدة في غوانتنامو على هذا الأساس، وكنت أقول لإخواني نحن لسنا محكومين الآن بقوة المنطق، نحن محكومون بمنطق القوة. القوي هو الذي يحكم وليس العدالة، القوة. وهذه القوة الظالمة التي تعاملت معنا معاملة متساوية ولم تفرق بين أحد على أحد، من الخطأ أن نتعامل مع بعضنا بتفرق. كما قلت لك الجنسيات كثيرة، واللغات ما بين الجنسيات كثيرة بين السجناء، وفي من يتكلم أردو وبشتو وفارسي وسواهيلي وإنجليزي وفرنسي وعربي، كلهم حاولوا في البداية أن يتفاهموا مع بعض، وفي البداية ما كان كل واحد يفهم كلام بعض، لكن كلهم كان كما يقولون كلنا في نفس السفينة. حتى جابوا بعض الناس من يعني ما لهم علاقة أصلا بأي شيء متعلق بالأفغانستان أو أي شيء هكذا، وأكبر عدد دخلوا هكذا. سبحان الله، سنة الله لا تتغير. بنو إسرائيل عندما رفضوا أن يعلموا الحقيقة واتباع الحق، وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما أتيناكم بقوة، يعني الآن خفا عليكم تتبعون الحق. لما رفضتم اتباع الحق في وقت الاختيار، يأبى الله إلا أن يجعلكم تتبعون الحق بالإجبار. فلنتبع الحق بالاختيار يا أحبابي، يعني ننتظر البلاء ينزل علينا، ننتظر الدماء تسيل، ليش؟ ننتظر البلاء ينزل على هذه الأمة علشان الناس تفهم. كان بإمكاننا نفهم قبل. في بداية الأيام منذ وصولنا إلى غوانتنامو أعطونا قرآن، احنا فرحنا فرح شديد جدا عندما تم توزيع القرآن على المعتقلين، لأن هذه فرصة للخلوة مع القرآن. لكن مع الأسف ما اكتملت الفرحة، وجدنا هناك الإهانة والاستهانة والإذلال للقرآن ورميه في المرحاض، والجنود داسوا عليه ومزقوا بعض أوراقه، وبعضهم كان يكتب كلام بذيء عليه في القلم. فأدركنا أن القرآن لم يوزع علينا إلا لاستخدامه كورقة ضغط نفسي علينا. فهذه الصورة تعرض القرآن في بداية الأيام كيف كنا نعلقه في الشبك بالأعلى بسبب كثرة دخول قوات الشغب علينا، فحتى لا يهان كنا نعلقينه في الأعلى. لكن بعد أيام قليلة أو أسابيع أو أشهر قليلة طلبنا تسليم القرآن مرة أخرى إلى المكتبة، لأننا لا نريد أن يبقى معنا بسبب كثرة إهانة القرآن. صارت هناك انتفاضة كبيرة في غوانتنامو بسبب هذا الأمر، فطالبنا بإخراج القرآن، خذوه إلى المكتبة. إحنا ما نبي القرآن خلاص. يعني موجود 400 حافظ في غوانتنامو، 400 حافظ للقرآن في غوانتنامو من أصل 700 وشوي.
فما نحتاج قرآن، واللي حافظ يحفظ اللي ما هو حافظ وانتهينا. لكن رفض الأمريكان هذا الطلب حتى يبقى القرآن معنا ويكون لهم مفتاح لإهانته أمامنا، فيستخدم كعنصر للضغط النفسي علينا وتعذيبنا نفسيا. هذا يعتبر تعذيب نفسي شديد على المسلم لما يشوف كتاب المقدس يهان أمامه وهو ما يستطيع أن يفعل أي شيء. وأضربنا عن الطعام أيام وأسابيع بل وأشهر في بعض الأحيان مع بعض الأسرى جزاهم الله خير، يعني طول الإضراب معهم أشهر من أجل القرآن يعني. وهذا أثار استغراب كثير من الجنود. واضح في الصورة كرسي الإضراب. كرسي الإضراب والتغذية القسرية هو كرسي مائل من الخلف كما هو واضح في الصورة، يتم تقييد اليدين على الكرسي والرجلين والساق والفخذ والبطن والصدر، ويأتون بسفنجتين حتى لا تستطيع أن تلتفت لا يمين ولا يسار، ثم يأتون بشريط في الجبهة ويشدونك من الجبهة فتبقى هكذا متسمر كالمومياء، ثم يأتون بأنبوب وغالبا يكون سميك حتى تتألم أكثر وتنهي الإضراب، فيدخلون في الأنف بقوة وعنف، كثير من الأحيان يسيل الدم وتشعر برغبة في التقيؤ شديدة، ويدفعون هذا الأنبوب إلى الداخل من الأنف إلى الداخل من غير أي جهاز تخدير. وفي بعض الأحيان بدال ما يذهب إلى المعدة يذهب إلى الرئة، فتشعر باختناق شديد، ويضعون الأنشور اللي هو المادة المغذية ويضعونها عن طريق الأنبوب فتتغذى دون أن تشعر بطعم. وهذا جعل بعض الجنود يفكر مليا في موضوع الإسلام ويقرأ بشكل أكثر عن الإسلام. ما هو هذا الحب الشديد لهذا الكتاب اللي جعل هذا الإنسان يمتنع عن الطعام والشراب ويعذب نفسه ويتألم هذا الألم الشديد من أجل قرآن أهين؟ لم يكن هناك أي سبب إلا الحب. حب ملك شغاف قلوب هؤلاء الأسرى، فكان هذا مدعاة لهؤلاء الجنود أن يقرأوا بشكل أعمق عن الإسلام. الجنود أول ما جاءوا إلى غوانتنامو كانوا فيهم يعني عداء شديد. يعني تخيل الجنود قبل لا يجون غوانتنامو ياخذونهم بالطائرة إلى منهاتن، العمارتين، مكان العمارتين اللي سقطت، ياخذون الجنود ويقولوا لهم شوفوا هالعمارتين، احنا الآن راح ناخذكم إلى هؤلاء اللي أسقطوها واللي دمروها ودمروا بلدنا. فتخيل جندي لما ياخذونه إلى هذا المكان قبل لا يجيك، شنو تكون نفسيته؟ شنو تكون فكرته عنك؟ عداء رهيب. هذا الكلام أول ما يوم، وفي نفس الوقت خوف. يعني كنا نشوف الخوف في أعين الجنود. لا تسألني ليش، احنا أسرى، احنا ضعفاء، احنا كل واحد بزنزانة. بسبب الضغط النفسي الشديد وبسبب التعذيب كان بعض الأخوة يتعامل مع الفعل برد فعل، ويقول يجب أن يشعر الجندي بمعاناتنا، يجب. يعني حتى أذكر مرة موقف جندي في الشغب مع قوات الشغب فضرب الأخ على إصبعه حتى يعني أوشك أن يكسره، يعني أتوقع انكسر أو قريب من الكسر، يعني المهم يعني ظل يؤلمه سنين. فمرت الأيام وجاء نفس الجندي لأخ آخر في زنزانته، يعني طبعا الزنزانة بطريقة شكلها فتحات يستطيع الجندي أن يراك يعني. فالأخ الآخر استدرجه بالكلام، نفس هذا الشخص الجندي الذي ضرب الأخ الآخر. فمع الكلام الجندي نسي ووضع يده في داخل الفتحة وبدأ يتكلم مع الأخ. الأخ يتحدث الإنجليزية بطلاقة، فهو يتحدث معه أحد الأخوة لا أذكره جيدا لكن من غير ذكر أسماء، فبسرعة خاطفة ضرب إصبع الجندي بكل ما أوتي من قوة بالحديد بوكس.
حتى أوشك أن يكسر إصبع الجندي، فالجندي صرخ صرخة فظيعة. فقال الجندي وهو يرتعد: لماذا ضربتني؟ فقال الأخ للجندي: لأنك ضربت أخي، لأنك جعلت أخي يتألم، إذن لابد أن تتألم. كانت هذه الفلسفة فلسفة سائدة ليس مع كل أسرى غوانتنامو، لكن مع ثلة كبيرة. فكانت هناك ردود فعل تستطيع أن تقول أنها عنيفة. الأسير يراها سائغة بالنسبة له لأنه يعامل بتعذيب وضرب، فهم استساغوا مثل هذا الأمر. يقول لك أن الجندي لا أستطيع أن أصل إليه إلا بهذه الطريقة، ولولا هذه الطريقة لجننت ولجن إخوان. في الحقيقة كان الضغط أقسم بالله رهيب. يعني تخيل كل ربع ساعة يرفس الزنزانة عليك. يعني هذه الارتعاش التي تأتيك مع الزمن تصيبك بأمراض خطيرة جدا، نفسية وكذلك بدنية. كان بعض الأخوة يقول لي: يا فايز أنت الآن شبت، يعني راسك صار كله شيء بسبب أنك أنت ما عندك ردة فعل. فكان يشجعني على فعل مثل هذا الأمر. قلت لا أنا ما أسويها أبدا، مستحيل. لكني والله أعطيكم العذر أنكم تفعلون هذا، لأن فعلا أنا رأيت بعض الأخوة لو ما يفعل هذا الأمر لجن. وصارت انتفاضة كبيرة جدا في غوانتنامو، وكنت أنا من ضمنها. فلما أخذونا قوات الشغب ضربوني على الرقبة. ظليت من 2006 إلى 2010 من غير علاج، ما أقدر ألتفت لا يمين ولا يسار، يعني فقط رقبتي في الأمام فقط، وألم شديد جدا. سبحان الله العظيم الآن لما أتذكر الأيام أقول سبحان الله كيف صبرت وتحملت هذه الآلام. قطعا ليس مني، إنما هو من الله سبحانه وتعالى الذي أكرمنا برحماته وأفضاله. في 2010 جاء دكتور متعاطف بشكل كبير جدا مع الأسرى حقيقة، يعني والله إني أدعو له بالهداية. يعني هذا الدكتور يعني كان يعني خدم الأسرى بشكل كبير، لذلك ما بقي فترة طويلة في غوانتنامو، لأن هذا النوع من الدكاترة غير مرغوب فيه في هذا المكان، وكانت عليه ضغوط كبيرة بسبب تعاطفه معنا. فعالجني، سوالي فيزيكال ثيرابي في رقبتي، وسبحان الله خفت الآلام، لكن استمرت حتى وصلت الكويت، وسووا لي جزاهم الله خير يعني ما قصروا اللي كانوا متولين موضوعي من الحكومة في المستشفى العسكري. هذا ممثل معروف أراد أن ينقل للمشاهدين طبيعة التغذية القسرية في غوانتنامو، فقام الأطباء بعمل التغذية القسرية له، ما استطاع أن يتحمل، ما استطاع أن يكمل، فبدأ يبكي ومن شدة الألم الشديد اللي أصابه. فإذا كان هذا تمثيل ومن دكتور هو يحاول أن يقرب الصورة، فما بالك بجنود قساة القلوب يمارسون هذا الفعل على الأسرى. لا شك أنه راح يكون أشد بمئات المرات، خاصة وأن هذه العملية تتكرر مع بعض الأسرى. بعض الأسرى أضرب عن الطعام لمدة 10 سنوات، 10 سنوات ما ذاق الطعام. بعض الأخوة طوال هذه المدة تستخدم ضد أسلوب التغذية القسرية. وكانوا في بعض الأحيان يدخلون قوات الشغب على الأسرى وهم يصلون، كانوا يدوسون على رقابهم وهم يصلون، وفعلوا هذا في مواطن كثيرة في غوانتنامو. كذلك كانوا في وقت رمضان، عندما يدخل رمضان كانوا أحيانا يؤخرون السحور إلى الصباح، وكنا نكلمهم نقول لهم إحنا ما نستطيع أن نأكل في الصباح، يعرفون هذا الأمر، لكن يقولون تبي تاكل أكل، ما تبي الأمر راجع لك. وكانوا أحيانا يؤخرون الفطور إلى ساعة متأخرة من الليل فقط للضغط النفسي. وكانوا أحيانا يأتونك بطعام هو غير مذبوح، ذبح إسلامي، وأنت في جوع شديد وفي صيام، فكان هناك استفزاز كبير في المشاعر. بسبب الجوع
اللي كنا نعانيه في غوانتنامو، كنا احيانا لما يجيبوا لنا برتقاله مثلا، لان احيانا هم يجيبوا لنا فواكه غير ناضجه، يعني يجيبوا لنا كمثرى غير ناضجه، يعني ما يعني كنا نضحك مع بعض، كنا نمسك الكمثرى ونضربها بالحديد، الحاجز اللي بيني وبين اخواني، وما يصير فيها ولا شيء. يعني زيد على موضوع الجوع ايضا موضوع عدم نضج الفاكهه واحيانا عفنها. احيانا من شده الجوع لما يجيبوا لنا البرتقاله كنت اقشر، انا بالنسبه لي يعني كنت اقشر البرتقاله، كنت اكل قشور البرتقاله. مره جابوا لنا موز، طبعا الموز هناك نادر، فمره جابوا لنا موز، طبعا القشر ما يسلم، يعني احنا نعتبر ان رمي القشر تبذير في غوانتنامو، يعني هذا تبذير يعاقب عليه الاسير نفسيا، يشعر بتأنيب ضمير، فكنا ناكل القشر ايضا. بالنسبه للاكل، اللحم اللي كانوا يجيبوا لنا اياه، انا تقريبا مرت علي حقيقه 10 سنوات اكثر، 11 سنه ما اكلت اللحم تماما، من 10 إلى 11 سنه ما اكلت اللحم. ليش؟ لان نتن السمك الغالب ان زفر بشكل لا يطاق. من المواقف المضحكه كانوا يجيبوا لنا قطعه سمك زفره جدا ما نستطيع ناكلها، وكان في جوع، فما كنت استصيغ اني اكلها بروحها، فمره جابوا معاها موز، فمسكت الموز وطحنته. طبعا هناك ابتكارات، يعني انا بالنسبه يعني انا كنت شيف هناك، وشنو الطبخه انا اتوقع ممكن ياخذونها مني الفنادق. جبت الموز وطحنت الموز، وجبت قطعه السمك هذه اللي ما نستسيغها اصلا، وخلطتهم مع بعض على اساس اغطي ريحه السمك، واكلتها. فمن المضحك حقيقه استمتعت من الجوع يعني، فكنت اكلم الاسير اللي هذا الكلام في المعسكر الخامس كامب 5، فما اشوفه لكن اكلمه من تحت الباب، فاقول له يا فلان ترى طلعتي، قال لي والله السمك ما حد يستسيغه. قلت له سو طريقتي، فاعطيته الطريقه، تطحن الموز مع السمك، وقلت له رهيبه. فبعد فتره قام يناديني من تحت الباب، قال لي رهيبه جدا، قال لي اول مره اذوق اكل بهالروعه هذه، من جد كان يتكلم. بعد سنين لما التقينا قال لي احنا من جدنا كنا بوعينا لما كنا ناكل هالاكل. كان عدد المعتقلين الكويتيين 12، وتم إطلاق سراح أول شخص في 2004، وكنت أنا الأخير في 2016 بشهر 1. توقف الموضوع عند 4، وبعدين بعد جهد جهيد تم إفراج عن 2، وظلوا فايز وفوزي إلى الأخير. يعني فوزي طلع قبل بس كنا قريبين من التفاصيل، يعني تفاصيل الأحداث، وكان شيء ملفت للنظر التكاتف الحكومي والشعبي في هذه القضية. يعني Every time the United States proposed a precondition for the return of the remaining Kuwaitis, Kuwait satisfied that condition. Ultimately, and each time Kuwait did that, the United States moved back the goal line and would impose yet another precondition and another precondition. Finally, the United States said to Kuwait, well, we're not comfortable that you can handle the detainees once they're returned because you don't have a rehabilitation center like Saudi Arabia. أمريكان طلبوا شغلات وفروا لها، يعني احنا نبي مكان على أساس تأهيلي، ووفروا المكان مثل ما الأمريكان يبونه بالضبط. يعني شنو الشروط، حطوا مشوا على الشروط أول بأول. طبعا هذا كله بإعاز من سمو الأمير الشيخ صباح الأحمد الله يحفظه. وتم تنفيذ جميع مطالب الجانب الأمريكي، يعني كانوا جزاهم الله خير مثل خلية النحل الثلاثة هذول، يروحون ياخذون المطالب الأمريكية يطمنونهم ويون ينفذونها. It's now come to a point where
it's fairly clear that it doesn't matter what Kuwait does as far as these preconditions. The United States is just going to keep pushing back the goal line, and there will never be a condition that Kuwait can meet that will result in the return of Faiz and Fawzi to Kuwait. The only way to do it is to demand the return of these citizens of Kuwait to their home country the same way that the United States would demand the return of Americans held abroad under identical circumstances. حكومتنا الكويتية ضغطت بشكل كبير من 2013 تقريبا وازدادت المطالبات. بفضل الله عز وجل وبعد وبجهود الفريق الأمني طلع فوزي العودة وظل فايز الكنديري بروحه آخر معتقل كويتي في غوانتنامو. إصدار الحكم بإطلاق سراح فوزي والإبقاء على فايز. أنا صراحة كنت أتوقع هذا القرار. كنت أشوف أن الأمريكان يعمل اختبار للسلطات الكويتية. هل السلطات الكويتية التزمت بالضمانات اللي قدمتها للجانب الأمريكي؟ ومن ضمن هذه الضمانات هو إنشاء مركز السلام، وهذا فعلا طبق على فوزي 100%. بل احنا تعدينا 6 أشهر، قعدنا أكثر من 10 أشهر في هذا الأمر. فوزي العودة الله يحفظه كان قبلي بسنة، تم إطلاق سراحه قبلي بسنة، أطلق سراحه على ما أتذكر في 2015 بداية 2015، وأنا أطلق سراحي في 2016. حسينا أن يعني في أمل وفي حذر، هل راح يطلع فايز ولا ما راح يطلع؟ الأمل بالله موجود كبير، لكن هل الحكومة الأمريكية راح تتعسف يعني تخليه بعد 4-5 سنوات؟ فوزي ما شاء الله لا قوة إلا بالله عنده صوت ندي بالقرآن، هو من الناس الذين يحفظون القرآن من قبل الأسر فوزي. فكنا نستمتع حقيقة عندما تكون زنزانة فوزي في الأمام، لأن الذي في الأمام هو الذي يؤم، لأن في انفرادي ويجب أن يتقدم الإمام. فعندما يتقدم فوزي الكل يفرح لأننا سنسمع هذا الصوت الندي العذب يترنم بالقرآن. قبل لا يخلص الوقت ذاك اليوم رأيت قبل لا نطلع اعتصام واقف بفوزي يضحك، كان يقول فوزي رجع بس باقي فايز، ومستانس حيل حيل بفوز. الله أكبر، الله أكبر، حيل حيل مستانس كان. اللهم لك الحمد. كنا رايحين واصلين عند مكان الاعتصام ومستانس، كان يقول فوزي وصل الحمد لله. فكنت أنا وفوزي آخر 2 من الكويتيين في غوانتنامو، وكنا في آخر الأيام في عنبر واحد، فكنت حريص جدا، وكان هذا العنبر عنبر جماعي، يعني في آخر السنين في آخر 2 كنا في عنبر جماعي في المعسكر السادس. فكنا حريصين جدا حقيقة، وأنا كنت أقول حق فوزي أنك دائما أنت الإمام، لأن كنا نريد نسمع صوته قبل أن نفتقد هذا الصوت ويرجع إلى الكويت. فكان في آخر أيامه حقيقة كنا نشعر بارتجافة في صوته، كانت هذه الارتجافة تحمل عاطفة جياشة، شوقا إلى لقاء أهله وحزنا على فراق إخوانه. وكان يحاول أن يكبت هذه الدموع لكنه غالبا يفشل، كان في الغالب يفشل. ورجع فوزي وفقدناه حقيقة، واختلفت الآراء، يعني بعض أكثر الأهل كانوا قلقين جدا أن بعد رجوع أخي فوزي أن فايز لن يعود. كثير من أهلي حتى بعد ما رجعت كانوا يقولون لي بكل صراحة لما رجع فوزي فقدنا الأمل. 14 سنة ما فقدنا الأمل، أول ما رجع فوزي فقدنا الأمل. قد أتاك بالعيون الدامعات في الليالي الساجيات، قد أتاك روعة الجمال، هيبة الجلال أن يراك
من دعاك جاءت البشرى إليه بالعطايا في يديه جاءت البشرى إليه بالعطايا في يديه من دعاك نظرة النعيم منحة الكريم